تطلق الشركة الوطنية للنقل بالسكك الحديدية غدا أول رحلة لقطار كوراديا الجديد بين الجزائر العاصمة ووهران بأسعار تتراوح بين 2000 دينار لتذكرة السفر في الدرجة الأولى و1700 دينار في الدرجة الثانية، مع احتساب الأكل بوجبات مقدمة من الخطوط الجوية الجزائرية. وسيضمن القطار الجديد 3 رحلات يوميا من محطة آغا إلى وهران في المرحلة الأولى، قبل توسيع العملية نحو الخطوط الطويلة الأخرى في وقت لاحق من العام الجاري. بمعدل 3 رحلات يومية انطلاقا من محطة أغا بالعاصمة وصولا إلى وهران، أعطيت وبشكل رسمي إشارة انطلاق أولى رحلة قطار كوارديا السريع للمسافات الطويلة. هذا القطار المتعدد التخصصات والذي يعمل بوقود الديزل والكهرباء يمكنه السير بسرعة 160 كيلومتر في الساعة. أول قطار مقتنى من جملة 17 قطار من نوع كوراديا الستوم الذي اقتنته المؤسسة الوطنية للنقل بالسكة الحديدية في اتجاه وهران، وذلك بعد أن خضع لكل التجارب التقنية والتجارب السرعة على مستوى الخطوط تاع الجزائر في عديد من النقاط عبر الوطن. المؤسسة الوطنية للنقل بالسكك الحديدية وبهدف تحديث وعصرنة شبكة قطاراتها اقتنت 17 قطارا من هذا النوع، حيث يمكن للقطار أن يستوعب 254 مسافرا، منها 60 في الدرجة الأولى، فيما حدد سعر تذكرة الرحلة من الدرجة الأولى ب2000 دينار و1700 دينار بالنسبة للدرجة الثانية. التسعيرة حسب الاتجاه. باغ اكزومبل وهران 2000 دينار جزائري بريمير كلاس بالخدمات بالماكله، حتى الوجبات اللي تم هكذا داخله في البي، والدوزيام كلاس 1700 دينار جزائري، حسب الاتجاهات، حسب المسافات الى غير ذلك. البرنامج الاستثماري الذي سطرته المؤسسة، وإن كان يهدف في مرحلته الأولى إلى تحديث وعصرنة وسائل النقل بالسكك الحديدية، سيشهد تحولا بدءا من سنة 2020، وذلك من خلال عزم الشركة على اقتناء القطارات ذات السرعة الفائقة. Parce qu'à partir de 2020, il va y avoir des lignes, on va réceptionner des lignes à grande vitesse. Et là, on est obligé de s'équiper un petit peu de trains qui roulent plus de 260 km/h avec d'autres commodités, Inch'Allah, qui sont prévues. Donc aujourd'hui, parallèlement à ce qu'on vient de réceptionner aujourd'hui et de lancer demain, donc nous sommes en train de se préparer en termes de cahier de charges sur le plan administratif pour qu'on puisse être au rendez-vous, Inch'Allah, le 1er janvier 2020 avec du nouveau matériel qui va renforcer encore dans le futur notre flotte qu'on a décidé de lancer à partir de demain. هذا وتعتبر قطارات كوارديا من أحدث وسائل النقل بالسكك الحديدية، حيث توفر خدمات راقية وعصرية.